السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. معكم مطبخ أم رضا البسيط. وصفتنا اليوم طاجين معسل، مزيج ما بين المالح والحلو، كيجي أكثر من رائع. كنتمنى تجربوه. غادي ندوز معكم المكونات مباشرة. هنا عندي طريفات ديال اللحم ديال الغنمي، يستحسن يكون اللحم ديال الغنمي. صافي غادي نضيف عليه بالنسبة للتوابل الملح والابزار على حسب الذوق. عندي دويمات الزعفران، ممكن تعوضوها الا كان متوفر بالزعفران شعره. عندي معلقه صغيرة ديال القرفه ما تكونش عامرة. صافي وغادي نضيف معلقه كبيرة ديال السكينجبير ومعلقة ديال الكركم ايضا كبيرة. غادي نضيف جوج فصوص ديال الثوم مهروسين مع كمية من القزبر والمعدنوس اللي كان عندي déjà انا في المجمد. وغادي نضيف زيت المائدة تقريبا واحد نصف كاس. صافي غادي نشرمل هنا اللحيمه ديالي، وغادي نضيف واحد جوج بصلات مقطعين رقاق متوسطين فاش غادي تقلى ليا اللحم. غادي نضيف شوية ديال الماء واحد ربع كاس. صافي وغادي نشعل عليه على نار متوسطه. هنا غادي ندوز نمرق الطاجين، غادي نمرقو يكون غليان. بالنسبة للوقت ما غاديش نعطيكم الوقت مضبوط لان اللحم كيختلف. صافي هنا بعد ما طاب لينا نص طيبة عاد غادي نضيف عليه البصل اللي قطعته دواور، والكميه بطبيعة الحال كتبقى على حساب افراد العائلة. غادي نضيف واحد الحبة ديال الطماطم. هنا عندي العنب المجفف اللي غسلته وصفيته من قبل. نفس الشيء بالنسبة للبرقوق والمشماش، ممكن تكتفيو فقط غير بالعنب المجفف او بالزبيب، كيبقى لكم الاختيار وعلى حساب اللي متوفرة عندكم ديروها. صافي هنا غادي نضيف واحد المعلقة كبيرة ديال السكر حبيبات على الوجه كما ذكرت معكم في الاول، طاجين ما بين المالح والحلو. غادي نضيف شوية ديال القرفه. صافي وغادي نغطي عليه يكمل الطياب ديالو حتى يتعسل لينا. هنا مرة راني كنهز شوية د المرقه وكنديرها على الوجه قبل ما نطفي عليه 5 دقائق. كنضيف واحد شوية ديال الزيت ارغان الا كان متوفر يكون احسن، كيعطي واحد اللذة زوينة. صافي هنا غادي نخليه يغلي 5 دقائق فقط وغادي نطفي عليه. كما كتلاحظوا راه تعسل، هذا هو الشكل النهائي ديالو بعد ما قدمته، كيجي اكثر من رائع لذيذ بزاف. جربوه، ما تنساونيش من التشجيعات ديالكم ومن les likes، والناس اللي مازال ما اشتركوش اشتركوا، مرحبا والف مرحبا. وشكرا للناس اللي مشتركين على التعليقات الزوينة اللي كتحفزني. دمتم في رعاية الله.